ساعدوني ساعدوني أنا وقعت. هون سما كتير كانت خايفة وأنا كنت عم عاينة. هون أنا كنت فرحان كتير كتير، وفجأة كنت عم ألعب. قام وقعت سما على راسها. النجدة ساعدوني، النجدة ساعدوني، نجدة ساعدوني. وهون دق التليفون وقالوا لي سما وقعت، ورحنا أنا ومراد لنسعفها، وصرنا ندور عليها ولقيناها واقعة على السطح. وهون شفناها وانصدمنا كيف واقعة. ساعدوني النجدة، ساعدوني النجدة. وهون بلشوا يشوفوا شو صايبة. هي كانت كتير دايخة، ما بتعرف شو بها. هون كنت عم اتوجع. وهون بلشت شوف نبضات قلبها وشوف تمها وشوف نفسها. وهون رح نجيب النقالة لحتى سما ما يصيبها مكروه. تعا يا مراد بسرعة لحتى نسعف سما. اسعفوني اسعفوني عم اتوجع. يلا يا سما هلا بنسعفك انا ومراد. يلا بسرعة بسرعة، سني عم يتوجع. آخ آخ آخ. يلا 1 2 3 شيل. وهون انا ومراد اخذناه على الدرج، والدرج كان متعب كتير لان سما كانت عم تلعب فوق السطح. آخ درسي بسرعة بسرعة. يلا لا تخافي يا سما، وصلنا للمشفى. بسرعة بسرعة رح موت من الوجع راسي. يلا يا سما وصلنا، يلا 1 2 3. يا دكتورة تعي شوفي سما شو بها. يلا يلا جاي، شو بها سما؟ عملت حادث، عملت حادث. روح من هون، اتركونا لحالنا. خايف على سما، بدي اشوف شو بها. عم قلك روح من هون. هون بدي اشوف دقات قلب سما. هون كنت بدي اشوف اسناني، اسناني عم يوجعوني، ساعديني. رح ساعدك، افتحي تمك افتحيه. هون كنت عم اشلع عليه سن المكسور. ضرسي ضرسي. هون كنت بدي احطه بالشنتاية من الجراثيم. ساعديني ساعديني، ضرسي عم يوجعني. في واحد تاني مكسور بدي اشيله. اسناني تكسروا، اخ اسناني. هون شلعت سن التاني طلع مكسور كمان. الوجع كتير قوي، ساعديني. رح ساعدك يا سما، طولي بالك رح ساعدك. كنت بدي عاين سما كرمال شوفها. أنا كتير خايفة، آخ آخ. يلا تمام، شلت أسنانك المكسرين. وهون كنت عم اتوجع كتير كتير. آخ يا أسناني آخ، كتير عم يوجعوني. هون كنت عم ضب شنتايتي كرمال عندي مريض تاني. هون سما صارت منيحة كمان وأنا رايحة على البيت. وهون سما رجعت لحياتها الطبيعية بعد ما طلعوا أسنانها. هون بعد مرور شهر ورجعت قامت تلعب بالدراجة الهوائية من أول وجديد. بس سما أخذت درس، صارت تلعب، تعرف تلعب بالبسكليتة. أنا كتير فرحانة، ياي. وسما هون ما تعطي فرحتها لحدا، كتير كتير فرحانة ومبسوطة لأنه طلع أسنانها وبلشت تعرف تلعب بالدراجة الهوائية. أنا كتير فرحانة ومبسوطة، ياي. سما كتير فرحانة ومبسوطة بعد ما تعلمت على الدراجة الهوائية. وهون نزلت على البيت عشان الحرامي ما يسرقها. يا سما وإذا سرق الحرامي ليش شو بيصير؟ بدق على الشرطة. بتدقي على الشرطة؟ ايه.